السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناه اني تي في. الفيديو ديال اليوم كيف كتشوفوا هو مغاير بطبيعه الحال لتكسير الملل. لماذا نديروا حصص رياضيه؟ غادي نديرهم مجموعين كمبتدئه. قلت علاش لا، انا من الناس اللي حتى انايا كنعجز بزاف باش ندير رياضه، رغم انني كندير نخرج عندي لي زاباري وداكشي، ولكن العجز كيجيني مره. كنت كندير لا دونس، كنت كندير لا زومبا، مي ابخي شحال هادي مده هادي اللي ما درت حتى شي حاجه. دونك عندي واحد القرش باغا نحيدها حتى انا. قلت علاش لا، نغتنموا الفرصه دابا، كاين الوقت عندنا، كاين هكا نديرو نبدلو الروتين، نديرو واحد الطاقه الايجابيه، نعززوا المناعه ديالنا. حنا عارفين بان المناعه كتكتسب حتى هي وكتعزز بالطاقه الايجابيه، بان الحركه ديال الدم هكاك الجريان وداكشي كتعزز ملي كندخل الاكسجين وكلشي. لما لا نديرو حركات رياضيه نتعشوا فيها، ننشطوا فيها، نديروها مع العائله ديالنا، نديروها كاملين مجموعين. علاش لا؟ بوركو با نبداو مجموعين بشويه بشويه. حصص رياضيه اللي هي غادي تكون فريمون بسيطه جدا كيف الحصه ديال اليوم اللي غادي تكون حتى هي حصه بسيطه. غادي نقدروا نديروها، غادي نبداو ب5 دقائق، نبداو بشويه، من بعد نطلعوها ل 8، من بعد نطلعوها 10، من بعد نطلعوها ل 20. هي ماكسيموم 20 مينوت بار جور، 20 دقيقه في النهار الواحد يديرها في الصباح كتكون احسن، باش الواحد كيبدا واحد النهار ديالو بالنشاط. علاش لا؟ غادي نبداو تشالنج جديد، تحدي الملل. بوركوا با غادي نديرو حنايا كاملين مجموعين، كنا مبتدئين، كنا بحال حاجه نلبسوا حاجات نكونوا مريحين، نوجدوا قرعه ديال الكلمه ديالنا اللي غادي تكون شخصيه بطبيعه الحال، ما غاديش دير في سميتو. نديرو معنا وليداتنا خواتاتنا اللي كان هكا ما بغيتيش ديري نيشان، تكون معنا الموسيقى. لما لا؟ هنايا ما نقدرش ندير موسيقى باش نكون نديرها معكم نيشان. كيف قلنا غادي نبداو بشويه، غادي تكون بسيطه جدا، ما غاديش نتوما غادي بزاف لاننا كنا مبتدئين. قال لك ندير سميتو اول حاجه اللي غادي نبداو بها وهي بطبيعه الحال التسخينات غادي تكون بسيطه. نتحركوا واحد بشويه علينا، بشويه ماشي ثاني، لا بشويه وي. باغا تكوني لابسه بيجامه ديري معنا سبور، علاش لا؟ كتحسي براسك مرتاحه فيها، علاش لا؟ غير كنصحك دابا مع حنايا في هذا الوقت ديال الحر، من الافضل الواحد يفيق الصباح، يبدل حويجاتو، يدير هكا، يكون دائما نشيط. نبداو نديرو في الرجل، تشوفوا هكا، نديروها في الاتجاهين بجوج، نديزو ثاني الرجل الاخرى. الهدف من سميتو التمرين نديرو اليوم هو غادي يكون جري ولكن خفيف جدا، هو اننا نتحكموا في التنفس ديالنا، اننا نتحركوا. غادي تشوفوا بان المستوى ديال الحرق هو غادي يرتفع بشويه، ولكن ما غاديش نقول لكم 5 دقائق غادي تكون حرقتوا، خاصكم غادي بشويه كتزيدوا. كيف قلت لكم تكون 20 دقيقه في النهار. درنا هكا، نديرو دائما بشويه، ما نزروش، حنا يلاه بادين، ما غاديش نبركو. الا زربنا دغيا ولا هكا غادي يطلع لنا كلشي في الراس. سكسيتي بدات تتحرك، ديري هكا، نديرو لي زيبول ديالنا كتاب صافي معايا. الباسان ديالنا حتى هويا، والتنفس لابد، وملي نكونوا كنجريو داكشي لابد من ندخلوا الكرش ديالنا. دائما انا من الناس اللي فريمون كنعجز هكا. عندي صديقه ديالتي اللي هي لاشين ديالها ديال فاتي فيت شانيل، كدير حتى هي سبور، دائما كيقولوا دخلوا بطنكم. انا غادي نديرها انا دونك ديرو هنا، نهبطوا هكا، ما نهبطوش بركابي هكا لقدام، لا نهبطوا نحاولوا بحال نكونوا جالسين هنا. باش نديرو التسخينات قبل ما نجريو خاصها تسال باننا شحال هادي حنايا باكين، ما جرينا، ما حتى شي حاجه، ما تحركنا، ما شي حاجه، وي مع التخمام مع هكا خاصنا نديرو اوب. دونك غادي نبداو بشويه، غادي نجريو اكسيليري دقيقه
كنتكلموا اكسلرو دقيقه وكنهبطوا كنتكلموا. في الاول ماشي بلا بدا اننا نطلعوا، هي كل ما طلعنا هكا في التسخينات ديالنا كانت افضل. ولكن حنا يلاه مبتدئين غادي نمشيو معاها بشويه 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 بشويه. ندير واحد تقريبا دقيقه هكا، ديرو كرونو دقيقه هكا، تنفس شهيق زفير شهيق. ملي كندير شهيق كندخل الكرشي ديالنا بال زفير. كنبقاو دقيقه ما نطلعوش بزاف، حنا يلاه بادئين اللي حنا مبتدئين. الا طلعنا بزاف غادي نعياو دغيا، غادي يدير لينا التنفس ديالنا، وحنا لابد من خصنا نبقاو غادي بشويه بشويه نعودوا الجسم ديالنا على الكارديو بشويه بشويه كمبتدئين. ومن بعد ما تنساوش التنفس. بالنسبه للناس اللي كتجيهم الغيزات هنا او هنا راه من التنفس، ناخذ التنفس ديالنا نكونوا ترونكيل. غادي نقلبنا من بعد غادي نمشيو ثاني، غادي نطلعوا نبداو نستعدوا. هوب هوب نستعدوا اي هوب. حنا كملنا دابا، غادي نبداو هوب دوسمون شويه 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 شويه. ماشي نبقاو دايرين هكا الزربه، وماشي نبقاو باكين كنكونسونطروش غادي نديرو بيدينا بشويه. حنا غير مبتدئين ما نبقاوش باكين دايرين. يلاه بادين غادي نعياو دغيا بشويه بشويه. نضلوا مبتسمين نشوفوا القدام. التنفس ديالنا مهم. من النيف نخرج من الفم. غادي مزيان. هاد التمرين اللي حنا غنديروه بسيط جدا ونقدروا نديروه يوميا، وكيف قلت لكم غادي كنزيدوا فيه، ومن بعد غادي ندخلوا مع حركات اخرى. مزيان. نمشيو ثاني دقيقه، ما نترخوش بزاف. نكملوا نكملوا نكملوا. وي نبقاو محافظين على واحد الريتم، ما نترخوش بزاف. هنا نبقاو واقفين مستقيمين. اللي كنا كندير بحال هكا نحاول مره نطلعوا غير بشويه، نطلعوا على الكيبات ديالنا بشويه. كليش ندخل نبغي ندخل الكليش ندخلوها. نحافظوا على التنفس ديالنا مزيان. بوغ لانستون حنا اوكي سي تري بيان. نكملوا بحال هكا ما نعكزوش. غادي نديرو نكملوا. الي encore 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 et go. allez مزيان. كملوا كملوا ماشي بزاف، غير بشويه ما طلعش بزاف، بشويه بشويه. ما نديروش بزاف دينا بام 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 بشويه. الي مزيان مزيان هكاك. دائما مع غادياتنا تحدي للملل. الي الي مزيان. اوب قربنا قربنا. encore encore. يلا كملوا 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 كملوا.
او ميم طون نعزو المناعه ديالنا وخاصه المورال. يلا نساعدو شفتو دابا شحال درنا 3 دقائق دغيا دازت. نديرو ثاني اي 1 2 3 هوب allez hop vas-y oui يلا كملو كمل vas-y هاوي ابتسامة نبقاو دائما قدام كتفاتنا مقادين كرشنا ندخلوها مقال. يا سلام وي يلا نديرو تعيين شويه غادي مع بعضياتنا. يلا دائما الابتسامه. انا نهج بزاف حيت كنهضر. قربنا كملوا وصلنا. وي دغيا الوقت كيدوز الجسم ديالنا غادي يشوف طلع وهبط طلع وهبط كاين مزيان باش ان الذاكره ديالو ما كتبقاش مكونسونطري غير على واحد ستابيليزي بانه كيبقى دائما نشاط. حنا كنعاودو بان الجسم ديالنا كنطلعوه عضله القلب حتى هي النبضات ديال القلب هما كينشطوا. نبداو 3 2 1 et go. وي نهبطو شويه الكتاف نهبطوهم. وي ما تزيدش قدام بقى في بلاصتك يعطيك. وي فازي برافو فازي. قربنا كنحسو حتى بالدورة الدمويه على مستوى الوجه من عندي التجاعيد. البوتوكس غادي يخدم والليفتينغ. يلا حنا قربنا شفتوا الوقت كيفاش كيدوز. دغيا 5 دقائق دغيا كدوز. كتحسوا بالجسم ديالكم بدا حسيتوا بان باقي عندكم الطاقه نزيدوا حاجه 2 دقائق. نكمل ما نوقفش. الجسم ديالي باقي نكمل 2 دقائق ولكن نسمع القلب ديالتي. الا شفت بانه راه فوق اكسيليري نهبط شويه نزيدو دقيقه اخرى ونكملوا. هاد الاكزرسيس نديروه يوميا في الصباح نتحركوا به نحركوا مع وليداتنا نعطيو واحد الطاقه ايجابيه والحيويه والنشاط. نحلوا الشرج ديالنا ونديرو سبور. كاين في الدار كاين في لابارتمون كاين هكا. لا داعي للحجز ولا داعي للمبررات. دونك نبداو بطريقه اخرى. علي مستعدين نبداو 3 2 1 يلا. دائما نبقاو محافظين هذا الابتسامه واللبس ديالنا اللي بدينا فيه من الاول بشويه. ما نطلعوش بزاف نطلعو حتى بشويه على الحصص الاخرى. نتوما غاديين بشويه تتعود الجسم ديالنا. نتوما واش غاديين نفرسيو عليه من بعد ما غاديش نديرو نعطيوه حتى هو كنفيقوه بشويه باش كلشي كيستعجل معنا باش للاستمراريه.
سي نورمال باش نشجعوا بعضياتنا. يلا قربنا قربنا. علي اونكور اونكور. مزيان برافو. علي كملوا. الحصه الاولى ديالنا دغيا دازت دغيا كنات. ملي غنوقفو ما نوقفوش بمره. نديرو انا ما شربتش الماء حيت كنزيد 5 دقائق. نورمالمون ملي كنديرو بزاف نديرو 5 دقائق نشربو. نديرو 5 دقائق نشربو. اخر حاجه هي الشرب واقف. ولكن كدير سبور تي اوبليجي انت مضطر بشويه. نحاولوا ماشي غير كيف نكملوا نوقفوا دغيا لان تشدكم بحال التوخ. اي شدكم بحال واحد الخمور تو داكو يعني داكشي علاش الواحد بشويه. والتنفس لابد. التنفس لابد. هي باش ندير الطهارة ديال الكتيفات وندخل التنفس. نشم اجرش نشم اجرش نشم اجرش. نحاول بانني باش ما يجيونيش التشنجات من بعد ندير هكا. نديرو سي بحال نحاول بأنني نمشي بعيد. نمشي بعيد فيما درت اوبا نديرها بعيد. من بعد نديرو نقلبو رجلياتنا بزاف ونهبطو غير بشويه باش كنديرو هاد البلاصه ديال هنا باش هادي كتجبد بشويه. ونطير كنجر هنايا لي زورتاي الصباعات ونطير بيان. تير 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 تير. نقربو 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 شويه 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 شويه. نتمنى بان الحصه ديال اليوم تكون عجبتكم. الفيديو ديال اليوم حتى هويا كيف قلنا التحدي للملل. كنا مبتدئين كنا غادي نبداو من الصفر وغادي نتحداو مع بعضياتنا نشجعوا بعضياتنا. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله تعالى. نحبكم في الله.